يا هلا والله بالشباب وحياكم الله، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعنا لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد. جمعة مبارك عليكم ان شاء الله يا شباب. اليوم جبت لكم فيديو كلش حلو مرتب، طلب من عندي اكثر من شخص بالخاص، تواصل وياي يابا، قال انا عندي كذا مشكلة واريد اتابع شخص انه بدون ما يدري بيه. فقلت له اليوم راح اجيب لك شرح جدا حلو مميز شلون تشاهد story اي شخص ويشوف الصور الموجودة على حسابه على الانستغرام بدون علم الشخص نهائيا، مهما ما يسوي ما راح يشوف انت جاي تشاهد story ه. وبنفس الوقت راح تشوف ال highlight مالته، وبنفس الوقت راح تشوف ابرز القصص اللي ضايفين لحسابه، وكذلك الصور الموجودة على حسابه على الانستغرام بدون ما تنزل برنامج ولا تسوي اي شيء. ما عليك، فقط تتابع الفيديو وتعرف شلون راح تسوي. يلا خلونا نروح نشوف الطريقه. بس قبل كل شيء يا شباب، اللي اريد منكم تخلي like للفيديو وتشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك. شباب، راح تشتغل هذه الطريقة على اجهزة الاندرويد والايفون بصورة عامه، يعني بالنظامين ال iOS والاندرويد. فقط راح تحتاج اي متصفح عندك محمله على تليفونك، الكروم، الانترنت، اي متصفح يمك. فانا دائما افضل المتابعين يعرفون شنو متصفح الكروم استخدمه، لان يترجم لك اللغة من الانجليزية الى عربية ومن اي لغة الى عربية. راح تدخل على المتصفح الكروم او على اي متصفح انت مستخدمه. راح اخلي لك الرابط مال الموقع بالوصف او بقناتي على التليجرام. راح تدخل، واجهته جدا حلوة وبسيطة وما يطلب من يمك اي شيء. ما عليك، فقط تجيب ال user وراح تشوف كل شيء راح يمك. مثل ما تشاهدون، هذه واجهته جدا حلوة وبسيطه. بنفس الوقت مثل ما قلت لك، المتصفح الكروم راح يشاهدك، يقول لك يابا خليه عربي او انجليزي بكيفك. هنا راح تكتب ال user الخاص بالحساب اللي تريده. انا حاليا راح اكتب ال user الخاص بحساب، انطي تحميل وراح انتظر فترة كلش قصيره. مثل ما تشاهدون، بس خطوة واحدة شوية اتصور تواجه فيها مشكلة، اللي هي هاي حاليا يرجى التحقق من كلمة التحقق. انطي انا لست روبوت وبس، بس ننقل على هذه. ومثل ما تشاهدون جاب حسابي او جاي يشاهدون هذا ال story ويعطيك الوقت اللي نشرته. انا حاليا صار لي 18 دقيقة من نشرتها. جمعة مبارك عليكم يا شباب. وبنفس الوقت راح ينطيك، يقول لك يابا تريد تطلع معلومات الحساب، انطي عرض الابرز. راح انتظر فد مثل ما تشاهدون، هذا ال highlight اللي مثبتة انا ما اريد الفيديو يطلع عليكم. هاي ال highlight اللي مثبتة انا، مثل ما تشاهدون. هسه نقول هذا فرضا تصويري او كتاباتي او انا انطي مثلا، انا انطي اظهار نقاط. مثل ما تشاهدون، راح يطلع لك معلومات حسابك باليوم اللي مسوينه انت. تمت اضافة هذه الصورة حوالي 5 سنوات، وهذا 3 سنوات، وبقيتها راح تستمر وتشوف شكو شيء منزله حسابك. لو اول ما نشأت الحساب راح يطلع لك كل هذه المعلومات وبدون علم شخص وبدون اي مشاكل. هذا كل ما يخص فيديونا اليوم انتهى، ان شاء الله ينال اعجابكم. اذا عجبتكم الحلقة خلي like للفيديو واشترك بالقناة، ومع السلامة، واحبكم هواي هواي.